تفوت الفيديو. اقفل فمك واحد لا يتبعك، سكر فمك على الاسلام وعلى المسلمين، تكلم على اي حاجه. ميك تسبنا نحن، تسب الذات الالهيه والذات والدين الاسلامي، وتسب الذوات الاسلاميه، وتسب اي تسب المسلمين يعني، وتسب الصحابه، تسب امهات المؤمنين، وتسب العلماء، وتسب التراث الاسلامي والتاريخ الاسلامي والتاريخ العربي والعقليه الاسلاميه والمنهج الاسلامي والنهج الاسلامي واسلوب الحياه المسلم، بالتاكيد راح ما نطلقوكش على خير. حتى تولي تعيط وتأن كما راك تعيط وتأن ضرك وتقول حبس وحبس، وما تقولوش، ما تكلمش على الجيل وما تكلمش، لا راح نتكلموا عليك. كي تحط التبن في فمك وتسكر فمك بالتبن، ثمك نسكت ان شاء الله. نردوها عليك، عندك إلحاد وعندك زندقة وعندك كفر وعندك حقد، حقد أسود على الإسلام وعلى المسلمين، حقد قاتم، حقد، قلبك متفحم على الإسلام وعلى المسلمين. عندك هذا الحقد، احكموا عندك، احكموا عندك، احكم هذا الحقد عندك. كيفاه نحن تقول لنا احكم الإسلام عندك، تسب لنا الإسلام؟ يعني وين منطق هذا؟ أي منطق هذا؟ تقول سب الإسلام، انت تسب الاسلام وتقول احكم الاسلام عندك؟ لا، انت وليد تحكم الالحاد انت عندك، واولى من ذلك انك تحكم السب والشتم والحقد الاعمى الذي لا يبصر بعينين. حقد اعمى اللي راهو في قلبك. هذا هو، انت مخدوم بواش، مخدوم بزوج حوايج لا ثالث لهما. عندك الحقد في قلبك، وفي لي زرتار واللي فان واللي تيسيون نتاعك والانسجه نتاعك والعروق نتاعك. عندك الشمبانيا والروش والويسكي والوسخ هذاك يدور يسركل فايفيان. كمل. هما ما هاروا هذا ولا غيره، ما سبوكش على انك سكرجي، سبوك وهاجموك وعايروك بتهجمك على الاسلام والمسلمين. وبما انك سكرجي جات هذه في النص، هذا ما كاين. هو هارو 007 هارو ما دارش فيديو يسب فيه في شاربي الخمر والسكرجيه ولا واهل الثمالة اللي مثلك. هو ما سبش، هو سبك او عايرك او قرر الحال تاعك واعطاك الصفة اللي تستاهلها، بما انك تسب وتحقد على الاسلام وعلى المسلمين. وهذه سكرجي، هذه صفة من صفاتك. انا اقول لك باللي ليفان ولي زرطير قاعد يدور فيهم الا كمل. هذا أول حاجة زي العزايز، كما العزايز، كما العجايز يا حاجي.
كمل. هو سكرجي بالوهابية وبالإسلام، وانت سكرجي بالشمبانيا. يعني انت ماكش سكرجي وهو السكرجي. يعني هو اللي هارو هذا وغيره من الجزائريين المسلمين متشربين بالسنة النبوية الشريفة، متشربين بتعاليم الإسلام وبالعقلية الإسلامية وبالدين الإسلامي وبحب الصالحين والصحابة وأمهات المؤمنين وكذا. هذا هو سكرجية بهذا الشيء كل. في نظرك هذا هو السكر الحقيقي، واللي راك فيه انت راك تشرب في الماء، تشرب في الماء المسكر. هذه هي. انا قلت لك المنطقة نتاعك، اللوجيك نتاعك كانش لوجيك، ما عندكش منطق خلاص. كيفاه راك تحاور، كيفاه راك بقيت تدير في لي زيميسيون هذوكم، وتدير في البث هذاك في ستريم، وتدير في هذيك الخرطي. كيفاه بقيت، كيفاه راك مواصل تدير في الخرطي هذا؟ سبحان الله. يعني نحير. اللوجيك اللي هي اقل حاجه ما كانش. اللوجيك كان عند المسلم وعند الملحد وعند الفيلوزوف وعند رجل الدين وعند رجل البيولوجي ورجل العلوم الطبيعه والحياه والاديب واللغوي وكذا. ادنى شيء عندك في البشر هو اللوجيك وهو المنطق. انت لا عندك لا لوجيك، لا عندك لا عقل تخمم به. يعني أنت يعني ما يمكن إذا قيموا الحالة نتاعك النفسية والعقلية يقولك ضايع، خصوصا أنه الكلام هذا يخرج من واحد قد بابا ولا واحد قد خويا الكبير ولا. كمل. سامحني، انت تسب في الاسلام وفي المسلمين، تسبه هو بشكل عام، تسبه هو ما يهمش. هو يمكن شخصه، يمكن هارو هذا ولا غيره، هارو يمكن الشخص نتاعو اقل وادنى بكثير من شخص هو في نفسه يظن انه اقل بكثير من شخصية كما عائشة رضي الله عنها، كما ابو هريرة، كما محمد صلى الله عليه وسلم. ابجل من ذلك، هو في نفسه باللي اقل من الذات الالهية. تعالى الله عز وجل عما يصف الظالمون. ها، إذا سبيت له هذوما، إذا سبيت له الإسلام، إذا سبيت له المسلمين، إذا سبيت له كل هؤلاء الأشخاص بالإضافة إلى الله عز وجل، راك كأنك سبيته هو 1000 و2000 مرة، وإلا ما يدرك، راهو ما يدرلكش ريبونس خلاص. يمكن إذا سبيته في شخصه يمكن ما يدرلكش ريبونس خلاص. دار لك ريبونس لأنك أسأت إلى الإسلام والمسلمين. كمل بالحقد نتاعك الأعمى هذا، كمل. اسمح لي، قبيلتك برك قلت باللي معظم الجزائريين ومعظم هذية معناها الأغلبية الساحقة تأثروا بالوهابية والوهابيين. وذرك باش راك تقول باللي هارو هذا إنسان كما راك توصف فيه باللي راه مسلم متطرف أو مسلم وهابي، وراك قاعد هذا هارو قاعد يأثر على الجزائريين. حق قلتي باللي وهابيين، هذا تناقض. راك في تناقض. قلت لك باللي ما عندك لا منطق لا لوجيك. عود المرة الجاية كي تجي دير فيديو كون مخمخ، كون مما راك نشوف فيك تشرب في القهوة، يمكن ضرب قبلها ما على باليش انا زجاجة ولا زوج من شمبانيا ولا لا. خلاها حاجة خاصة بيك هذه شمبانيا، ما ضرش تسقي فيها كل يوم في الفيديوهات معه. اسمح لي، الإسلام تاع والديك هو الإسلام اللي فيه سب الله عز وجل. تعالى الله عز وجل. أنا نظن أعتقد والله أعلم بلي الوالدين تاعك يعني كانوا شرفاء وكانوا متربيين وكانوا مسلمين الإسلام الحقيقي. كاش نهار شفت والديك نتاع جو بونس
كاش نهار شفت والديك انت يتكلموا على الاسلام والمسلمين ويسبوا في ربي ويسبوا في الاسلام وفي النبي صلى الله عليه وسلم ويسبوا في عائشه رضي الله عنها ويسبوا هذا هو الاسلام اللي ماهوش الوهابيه؟ هذا هو؟ لا انتم راك تديروا في التيكيات، تجيلوا انت ورافع انت والجيليا ريبر وهذوما الاشكال هذه العفنه الوسخه، هذوما الناس راكم تسبوا في الاسلام والمسلمين وديروا ليه التيكي هذاك تاع الوهابيه اللي دارته السي اي اي، اللفظ هذا اللي خرجته السي اي اي واعطت هذه الرزنامه للاعلام نتاعو، الاعلام الغربي، والاعلام الغربي هز الاوردر الاعلام العربي والاعلام المتصهين هذا قال باللي الوهابيه هذوما ما همش مسلمين وشوهوا في صوره الاسلام وكذا وكذا، لانهم هما حاوسين الاسلام بعقليه امريكيه يساعد الامريكانيين ويساعد القوى الغربيه ويساعدك انت، يعني ما يساعد المسخين اللي هما في بلادنا والا اللي هما من بلادنا، يعني كجزائري. يعني مازلت نثبت لك باللي راك جزائري، عمري ما نقول باللي راك ماك جزائري وكذا. مي كان الوسخ، كان الامبورسون هذاك، كان الفضلات هذيك محتمل الانسان يقول باللي راهي جزائريه، ماش احنا ننفي عليك الجزائري. كمل، هذه هي لابارتي الاخرى. ايوا نتربي خير من من امثالك. كمل. صار هو يقول هنا وين كاين لا ريليجيون كاين تخريب. اسمع، وزاد قال ولا قبلها قال وين كاين الاسلام كان تخريب. شوفوا الكلب هذا المنافق، شفتوه المنافق الملحد هذا الزنديق، وين كاين الاسلام كاين التخريب. سبحان الله. يعني الاسلام هذا يا احمق يا غبي راهو كاين في المعموره كامل. الاسلام نعم كاين مسلمين وكاين اسلام وكاين مساجد في المعموره كامل، في الارض كامل، في العالم كامل. بما انه كان الاسلام في امريكا وفي فرنسا وكان تخريب، كيفاه؟ يعني ما فهمتش اللوجيك والمنطق تاعك. يعني نعم، هي المجاهدين وجمعية العلماء المسلمين. لو قلنا باللي أعظم مجاهد فرضا، أعظم مجاهد هو عظيم، لكنه لو قلنا باللي أعظم شهيد ولا أعظم مجاهد كان في الجزائر هو العربي بن مهيدي رحمة الله عليه، وحميروش مثلا. هؤلاء كانوا مسلمين، هؤلاء قبل ما يطلقوا بالبندقية الصيد نتاعهم للمستعمر الغاشم المستدمر اللي راك تسبح بالحمد نتاعو، تسبح بالحمد الفرنسي، قبل ما كان يطلق العربي بن مهيدي الطلقة كان يقول الله أكبر وغيره من الزملاء. يعني هذا الشيء معروف، هذا الشيء معروف. حرر بلاد الجزائر، الهوية نتاعها بعد الاستقلال كانت إسلامية، والآن هي إسلامية وستبقى بإذن الله إسلامية الجزائر. والمجاهدين هؤلاء اللي تتكلم عليهم كثير منهم ولا معظمهم كانوا طلبة في جمعية علماء المسلمين، كانوا طلبة عند الشيخ عبد الحميد بن باديس، وكانوا طلبة عند الشيخ العربي التبسي والطيب العقبي والبشير الإبراهيمي إلى آخره. يعني انت الجزائر البلاد اللي تتكلم عليها حررها المسلمين وحررها الإسلام، لا حررها الأمازيغ ولا حررها العرب. الأمازيغ والعرب والشاوية والتوارق هذوما كل تحالفوا واتحدوا تحت راية وطنية واحدة إسلامية جزائرية باش هجموا المستعمر هذا الغاشم. كمل. انت باين لك تعرف لا جيوبوليتيك لا والو، تعرفش الجيوسياسي، العمق الجيوسياسي لاي حدث راه يصرى في المنطقه العربيه او في الاقصيدون ولا في المشرق ولا كذا. شوف، الصهاينه كاينين في اسرائيل وهم اللي عندهم القوه. الصهاينه كاينين في فلسطين،
وهم اللي عندهم القوة والمنعة والتغلب في فلسطين الصهاينة. لكن يمكن ما لاحظتش باللي الفلسطينيين اللي خرجوهم الصهاينة داروا مخيمات محوطين في لبنان، في الأردن، في مصر. مصر كان رفح المصرية وكان رفح الفلسطينية. وفرضا باللي فلسطين هذه ضاعت كاملة، ضاعت ولت معمرة غير باليهود ولا ما على باليش أنا بالأجناس الأخرى المحتلة الغاصبة. هل هذا ينقص أو يزيد في الإسلام؟ هل هذا ينقص أو يزيد في قدر هذا الدين العظيم اللي خلى أمثالك من الجحور الفئران يعني تزوي وتصيح يعني كالثكلة، تبكي كالثكلة؟ سبحان الله. يعني هذا لو كان من عظم هذا الدين أنه خلى واحد مثلك يفقد عقله ويجن، يعني لكان لعلمنا أن بما أنه واحد مثلك جن جنونه أن هذا الدين حق. هذه وحدة تكفي. كم وشكون اللي قال باللي نحن نحتاج الدين به نتطور؟ التطور هذا راهو عمل له جهد وتفكير وكفاح، ليس له أي علاقة بالدين. يعني أنت هنا يعني لا أقول تناقض نفسك، لكن تطرح إشكاليات وتجيب عنها بمغالطات. هذه يسموها مغالطة، هذه يسموها صفصطة. أنت قاعد تصفصط وقاعد تلوح الروحك. وقالوا لي باللي راهو تجيله يتكلم في البوليتيك ويتكلم في السياسة، ما تلاحش السياسة راهي تعبك بزاف. أنت الدين وهتكك ما خلى فيك تتكلم في الدين كلي راك تضغط علينا من فمك. بركاك ما تقدرش جيسبر باللي راك تجيب الكتب هذاكم الصفر تاع بكري سواء اون فرونسي ولا اون عرب، وراك تقرا تثقف تقعد عام عامين ثلاثة، وبعدك تبدا تخرج لنا بالقطرة. تبين عليك انسان جاهل درجة خامسة. رانا نشوفوا في العرب وفي المسلمين العقلاء منهم بالتأكيد. في أي أمة هناك عاقل وهناك خائب وهناك مجنون، كما مثلك أنت مثلا، أنت مجنون معدوه أحمق. كل ما ذكرت الجزائر في محفل عربي غير عربي إسلامي غربي أجنبي، هذا المحفل تذكر الجزائر بأنها أمة المليون ونصف مليون من الشهيد. بالعكس، العكس تماما. الجزائري محترم، الجزائري له قدره وله منزلته وله تلك القيمة العالية التي تريد أنت كبدك محروقة على هذا الفضل وعلى هذه المنزلة. أنت وش تحب؟ أنت تحب اللي الجزائر يكون محقور وهيهات تشي يسحب وتشي يسمع. كمل ديجا وكمل تقريبا الفيديو. لكن هنا برك وين بعيد عليك، انت تحت التراب، راهو يعقب عليك الناس الي وروتور يعفسوا فيك. كيف تقول بعيد؟ ويش تقول يكلم فيا؟ يكلم فيا انسان ناجح ولا الله عالم ولا فقيه ولا انسان عنده من علم الدنيا، من عنده من البيولوجي ولا عنده من علم الاحياء، ولا شكون يتكلم معايا؟ هذا بروفيسور في جامعة مثلا ولا شكون؟ علاه التكبر هذا وراح يديك. التكبر هذا يقول يعني لو تكبر صح إنسان عنده قيمة وعنده فضل في المجتمع اللي راهو فيه وعنده إضافة في المجتمع اللي راهو فيه، يقولوا عنده سبب، عنده الريزون لا يتكبر. مين انت وش عندك حتى تتكبر علينا التكبر هذا؟ ركا خلاص، ركا فحجت خلاص. كمل. أنا نقولها لك بركات عليك أنت. راهو واحد زيك يعني لو كان يشري شكارة خيشة ولا شكارة كحلة هذيك تاع حشاك متاع الزبل ويحطها فوق راسه
ويربطها يعني خير ليه، ولا يجيب ما على باليش انا ماسك تاع عنان حمار حاشاكم وحاشا السامعين، يلبسوا خير ليه، خير ليه. وفي بلاصة ما هو قاعد يتكلم في كلام ماهوش هو ماهوش فاهمه، وهو ماهوش مريزونيه، ينهق يقول حيحون حيحون أحسن ليه يعني. هذا ما نقول يا جماعة الخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونهاركم سعيد وليلتكم طيبة، والزول في الله.